السلام عليكم. نسوي لكم اليوم شرح كيف نخلي الاشجار هاي تصعد، تصير علوها 1.5 متر. اول شي نجي نحفر داير ما يدور الجدر مالتها ونحط لها كيمياوي ذاب يصير لونه اسود. هذا كيمياوي ذاب يصير لونه اسود، وبعدين ندفنه. فهاي حطيت لها بعد ما دفنته، حطيت لها كيمياوي ذاب. والنصيحة هذا مثل الوسخ داير ما يدوره، اللي اي شي لازم تنظفه حتى ما يأذي الشجرة مالته. بعدها تنظفه زين وتحفر النوب، طلع الجذر مالتها وتحط لها كيمياوي ذاب. هسه حطيت لها كيمياوي ذاب، راح ادفنها وارجع احط شوية فوقها كيمياوي ذاب وخلاص. هذا ان شاء الله خلال 15 يوم تصعد اقل شيء 50 سنتيم. 15 يوم تصعد، خلال 50 سنتيم تصعد. خلاص هاي.